مطاع رجال في القرآن رقيب الاستغاث بالعلم وسيع العلم يهديه القرآن جميل الثناء جزيل العطاء مجيب القرآن عجيب الإحسان سريع الحساب شديد العقاب أليم العذاب عزيز السلطان ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وشفيعنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فيا أيها الناس رحمه الله فإن التوحيد رسول الله فاتقوا الله فإن التقوى بناء الحسنات وعليكم بالسنة فإن السنة تهدي إلى الطاعة ومن أطاع الله ورسوله فقد رشد واهتدى وإياكم البدعة فإن البدعة تهدي إلى المعصية ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا وعليكم بالصدق فإن الصدق ينجي والكذب يؤمن وعليكم بالإحسان فإن الله يحب المحسنين ولا تقنطوا من رحمة الله فإنه أرحم الراحمين ولا تردوا الدنيا فتكونوا من الخاسرين ألا تتنزل وتموت حتى تستكمل رزقها فاتقوا الله لأجلكم بالطلب وتوكلوا عليه فإن الله يحب المتوكلين فادعوه فإن ربكم مجيب الداعين واستغفروه يمددكم بأموال وبنين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخلين آوى الله لنا في القرآن العظيم ونفعنا فإياكم بالآيات والذكر الحكيم أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وشفيعنا وحبيبنا مولانا محمدا عبده ورسوله أرسل رسوله بالحق بشيرا ونذيرا فلتجد الساعة فليدع إله ورسوله فقد رشد ومن يعص الله إنه لا يضر له ولا يضر الله شيئا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد عبده ورسوله وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وبارك على سيدنا ومولانا محمد وأزواجه وذرياته اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد عبدك ورسوله وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وبارك على سيدنا ومولانا محمد عبدك ورسوله قال النبي صلى الله عليه وسلم أربع أمتي أبو بكر فأشهدهم في أمر الله والله وأصدقهم عيانا وأطلعهم عليه وفاطمة ونزل أسأل غالب أسأل رسولي اللهم اغفر للعباس وملكه وسرورهما الصلاة وجلال غالب الأسبان الله في أصحابه لا تستغفرهم بالدعاء قرارا فمن
بيت الله في الأرض فكما تلقى الله في الأرض فمن الله إن الله يقوم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله العظيم يذكركم وذكروا الله تعالى الله يعلم ما تفعلون. हाल में दरियाँ, कालीन,